سلاوره سوال هجا خوش تفی بخیراتم بخلق کدی اندرو استودیو لسبه که ببورن فایده نکرد از زانو ببونه گلک روش یکی گمانی مش بید کرد 128 روش 128 تابشی سی 4 هیف بوین دو یعنی تقریبا بیجه 5-10 روش پشتی بوده 4 هیف المهم هم زارینه وکه خود حس کده بردام بین تاني منك أجار هبون أو جي الحمد لله خلاص و يلا سوكي أندرو الاستوديو أو جرب بس سلايد شو كين بتي أكتيفيتي next ما كينا سلايد كينا بشتي شو هاي سلايد شو اندروید تاش اندروید فیترسته نه تاش اندروید نه چکی اولیک بلا پنج بین نخواهش نو که واس شاشب کاردین بارو در با پروژه خواه گاتی که نیچه کم چونکو پنج کم نه بس یه هی نو که سیکا مدانی خلکی هی یه بردست بلا هم ده بلا پنج بین جهوی بلا بره داوید فرش وکی هر جا دخولی بگیرید حتی ولازی خود سبجر check from digital again gidiyorum şöyle ben mecburum tuşla mecburum setting editor font monospace کنیدی منی فایر کد میدیم نه نبود 16 تمام لو هوا واضح بالتالي لو ببين كودي سكاد فهمت چش بر هوا دارم بيت الفيديو تجي كان سلايد شو هيك مني كانت تذكر موجود زيادة عندك شدي كم سلايد شو ده تصوير كده ايميج في كده تصوير كم بدونه تو كليكه بس شاب راسه تصوير ايميج بدل كي مثلا ده تصوير تاعتين جاب تصوير تاع بخش انترنت هنا وانت تاع لينك توهب اللي تاش موبايل ياخذ دراب ده ذهب تقريبا ما كاين فرق اصلا بس يا انترنت اللي محتاجين دي يجيبوا حل كي بعملوا كده دوات دي حل كم ويديش اولي قاعد هين بي تي بي تصوير هنا صح كما تصوير مشاهده يلا كانت او حافظ قال لك نجي حافظ دي كوبي كين تشينا ترابل باكين شو ان فولدر نجي كوبي بيست كان بس ما بدنا بدوجي بدل كم شو ان اكسبلورر وهناك مثلا ما كيبي شو ان فايندر كدرابل ندرابل بيسوشار درابل الفيري كنترول في بس عندنا باغورين بيبدا img1 شما بعد f2 كنترول في شاش f2 كنترول في شاش او حاط تصوير تمام سيجنش تصوير يجي حجم المعظم بوجي 4 ميجا بايت نبدأ بعطيه قد عندي بيجي وجه نقوم بتشيكين خذ مزاقين جاري قبل جاري مينيت لما حاط تصويرتين هاي شكلها كم بس بو دي كمان درابل كبر هل يجي يقول او بحافظ الاسبيكر كنا ديزاين بيدري بسيت شتابين بدي هلا ورد ديليت كين هيك ايميج ورقه شكون التصوير تدا عرض بيتان جابوا تيستم دي بلا بيت بس بو بلا بيت نكات تصوير من هندي شاشه هميه از بجون بلا شاشه داخلي كده ولنزون دي شباب واتساب كان برد كم نبوه شروع وكي من نبوه شرح كريم حركة بري بين شاش حيفات وبيرا بهت عبيد بيرا نهاية ليش نصح يعني مارجن مكانها 0 وكونسترين كده 0 دي بيون مارج بارنت كون دي راح يدخل لبه أمد دو بوتون أجداني بوتون كده خلاص كده خد شابي وقت دبورة خلاص كليكي ولا خير تصوير بتاعه في رخي علي فورورد وباكورد شكل يوصل مثلا يقول فيري بيت دبري بجريتين وبنيبا بس أحكي أبا أخوي أخوش يا فيا أما تشينا كودي ولا هارد ديار كان بيشي وزهاني
اگه نبوتون آخوده بیشنه layout constraint رخی left رخی راسته براسته رخی راسته بو رخی راسته یه چه تشتی؟ یه پارنت بو رخی راسته پارنت بان وما هي right margin margin right ايش بيجي layout ذاك layout margin right on layout margin right layout east dp واو بيسكيم او بتاتش دي بي ام دي كودي تشيكين نو فيدي كما forward just below so عندي فيديو حاضر تينا let's check spelling كيف بتشو أبغى شو ما سهل كمان type rename to save forward for project level dictionary نبدل كم ناقصه بلا وصابت forward البدل لك البدل forward بلا يكونيش كنا backward اوی خالده ساده هزار جای backward وارد نه وارد من شد که WORD اهدي بخو فير بين وجربت ابدي بتشينا راح راسي راح جابه layout constraint left يعني layout constraint left to left يعني رخيت تصويري برخي بارنتي بحسب مسافه كذا رخي راسته فيوي برخي راسته بارنتي بوفي رخش لازم كان رخي بنتي كومبيوتر كيك اللي هن اون ولا جي بارنت بيت هذا في رخي ساكت اخلا بتاع left لا في شكل يعني بو باكورد ما تشكر له كما دوت نتائج ايمج ايمج بس اي تصوير منه كيوصل بفت الشاشه هميه بقريت كو سكيل تايب هذا بدل كم ارجع بين كامل نشر باكري سكيل تايب مكتبو سنتر كروب اخذ يعني تا تصوير خرب بقري ولديف سايد الشاشه بيجي ام دي شي ناخذ داشوري نظام ناخذ داشوري سري ما دسكيفش كي جاري بس دي رانك بكذا شو هذا كابيتن بس اوف اخذ ساكي خمسة خير ساكي تدقن اي تدقن ساكي بارا سري شوت سلايد شايس عجل بره ام درك اوش تصويري مخار بوجه بس خار كريه انا كذبت ده خار بيت الفيري خاره چی خاره زالا properties the backend الفيري التدوير كده خلاص مش فيري ذلك اندرس دي نجار عجبه سريت جديد بس نظر كوادي تاعنا المهم خار بو فيري بون كان فيري فيديوهات كبوا بس احكي المهم وصل شو جواب هالشيء بصراحه هي قالك ليش values ما هاي ستايل كاين لود اكشن بار بعد سرينا ميت بس بعد شي مينيت مع واسري دي ميت بورا هنا دي بيجنا في شيء من نظامين شنو جوجل سيرش كل شيء بورا سري جيبهم طبعا بيجي بالك سيرش كلي لو واسط نظام بس ممكن بيرا من نام ويا راستي اندرويد ستوديو لو تجيب اندرويد ستوديو كي اكيد كنت اندرويد ستوديو تدفيد تشيكي فول سكرين محتاج غادي بيجي تشوف ابلكيشن هو كاع فول سكرين هو تشيك اندرويد ستوديو فول سكرين ابخو جوجل زوني تشزت سكيم عندك اكتيفيتي تين ابا اكتيفيتي فول سكرين مع نافت ما بتم ستايل ياخذها ما تشي ستايل داي نايت نو اكشن بار مع اوتزونين لايت نو اكشن بار كذاك ابساكين بسياره بيش How do I make an activity full screen? I mean without the notification bar. بحسب بارا سريع بسياره بيعملها. You can
do it programmatically تشي بريكا programming يجي وشي بريكا بس بيم full screen امشين به تاكي قبل كيف ده فايل منفذ ده activity ما كيش كا activity ميلا اللي بس إنك في label هرا هاي بس بيجي هرا أم دبز داي Control C تكت under it manifest dot activity main ونجي ده manifest هذا activity يوميا very special class interrogating بس يربونين كم هو صارنكي قد ريفي ماتريال ريفي ماكراج اكيد بري كودي كابنا ايرور ريزا شاندر ريزا نهي ايش مشكلة جزاني كودي في كابنا اوينيا If you are using app compact then you need to add new theme. بلا search. MDV theme add كاين تجينا render studio تجينا style في make video رزدا كاين أو في make video name لو في أبيهم MDV دينا فيري شنو تصل بله جنب صارنك نشي نجي وقت ندير رزق جيب رزق ما قبضي هنا شيب قدامنا شولكر شولكر ما تشي ذاكر ما كودا ذاكرين بالله شوف كودا قلي شكل المهم برمجة وصل شولكر تمام على ديفتا يعني كان ماكينة فول سكرين كنت تشنامها سلايد شو أكاد شكل واقعي على أساس أخذ الشيء مهم شاب كوري يعني كذا بس سلايد شيء كوري يعني هذا فول سكرين هذا معقول يعني طبعا برمجة شيء بس فول سكرين بي لين شو بدك ما تصويره جورين تصوير بايك أو بشتينك الدسبيك يمكن تصويره يعني قال لك أبناش الفاريبل كن أريا لسكج أريا لك أريا لسكج كنا فيري بالي كلاسة لا بالي كلاسة خلت بالي كلاسة لا بالي فانكشن variable image equal array list of نوع integer كم ID تصوير خزن كين كم resource dot durable dot image one فإذا Control C لما شات هنا ما قلت حاطين أبيك Control C H R K شاش حاط طبعا الدور بتاعها حاط شاش H شار C دو ويكي أقول دو تمام وما قلت أمدي شوفت محتاج يعني شكون من كنت كاتش تشتاق الظاهر كاتش انتجارنا كوفا ايديت تصويرنا نا تصوير خونا كده صح كي تشيكي اي ام جي قلت انا جوري تشي انتجار جوري فاريبل تشكو جماره كي جماره تزانت عنده سيزون كاف جماره بحسي في تصويري في وين يعني يلا دقت سويت ليش بو بعدين تجي بو بتنا تشيكين لذلك تجدين الاستوديوهات صناعية بس أصبح حاجة ما كان بس تبغى بيجمع كان مفاجئ تشي functional variable مثلا تشي شيء شيء on click أبدأ والفيري بيجي on click أبدا بيجينا مثلا نوفي functional forward btn وقت از كليك كم functional شو بيت functional مكملين لازم هذه كنترول و alt او انتر لدام تبدا اد لا بعين كم create forward btn view in main activity ومن في function view it main activity تمام كم كنا main activity function منها هاي او forward btn كود ياخذ من بس او control top اسنا بينه بدل الفيري لازم كود تشيك يا فيري دبو on bt on click تبدا
backward ART ترتشيك في TN auto enter create function كان function نحوزه الفيديو يحصل بجميع forward تحكي وقت برنامج شورت كات ديش كام image view من هيد id image view أو id image view dot set image resource هذا resource damage كوازي درابل هنا هذا image درابل image resource أنا مزايك شوية هنا أبى درابل كذا تصير درابل بفرق لو أبى درابل واحد كذي فيديو شكلي درابل ديش كام image index صفر create extension function image use set image resource بشوية تدخل هذا الرسيد اللي نقرأ أنا جرى شو كده أبو يضربل أبجم تأكيد كده image view set drabble image drabble resource drabble image one أرشلون درس أبغى drabble هكي بكل شيء ولا شيء drabble شيء يعني نوع كه variable drabble في capital drabble ولا شيء كده بحسبه نحن يصير image resource يعني ما resource أدمن شو كبا resource drabble أول تشت قلت صفر كيش يقدم image one كيش كا drabble image one أبى image one الله يكون صانع كم صانع أبغى من صانع شيء قصدي image one أخذ برنامج كده مشغولي دي الله يكون صانع تسر ودك مشغول نوع مش كشتم شكودنا ده طبعا شو لكن هم يتظن ويشتي دنگی جت بس شروع کرد. اون چهار شروع بگیم. اگلیوری بیشنه. مكالفيرا صفرة ولا وقت زمين نكس بتاعش بيتا ايك يعني شيء دي بتاع على كده بتاع حسب كده الشكل الكود كل بيه بيتا ايك تمام يعني كذا ذاك كده بجرب لين دقيق الفيت يعني أقول شيء نكشون الكاتب جهنم صح خلته ترى الفيت مفهوم بتاع محور الكاتب تصير من الصفر يا مونا هذا تصوير خد كم شو صعب ولا يجيب بينا از موسين بينا بيجي أفضل تصوير من الصعب اللي كاتشكر يصفر ده نصر وقت ياس فورورد كليكت كان شكت كده تصوير إيك يديف ده هذا كده يديف ده تصوير دوي هذا شو كم تصوير صفر تصوير إيك شو كم تصوير دوي أنت ما قديش كم تصوير دوي آخر از اللي فرق كونتر اللي بيجي كان از كليكا يكونتر مثلا إيك بكتدو بيج تصوير دوي كده سه تصوير سه شار تصوير شاره أوس نشارلي كين وفاريا ولا بشكل ويكنا image index تمام أول تش ما يقول شدش ده تصوير ما صفر شينا صفرين از شيء index image index يعني زون صفر الفيديو جديد كمان image index بس بباري image index ياخد از بوتن كليك يعني شبيش ما يشكل image index plus هاتش كمان بيجي image index من صفر كومبينيك بتاعك دي بهاي image index بتاعك لكن أجرك دي مثلا هكا ايج بيت أجرك دي بيجي plus بقى دي بتدو plus بتسي من أول شرح كده بيجي من كوتن اللي شرح كده المهم لو كم رانكين كود إخو بيجي من forward بو error to say image resource طبعا دي بتاعي رسالر يعني قلت يوم تصويري image index يعني تصويري ايكي ممكن تصويري ايكي مدين تصويري ايكي قصدم تصويري ايكيش بأرايا بس بيجني ودي بكم كده تصويري index ايكي ايش أرايا تصويره اللي بدي كم خلق مختلف بس
نقول إندكس A كي تصوير إندكس A كي إندكس A كي خلي سيد تشزوني تشتغل إندكس A كي إيش أريا في أريا إندكس A كي كيش كأبا لا أبا إندكس A كي أبا إندكس A كي في إندكس A دوية هذا إندكس A صفرين طارك يعني أبغاش تما يرورت ماين ها عشان يرور حلا وينهبي من ذاك ديجيتال كفورورد كلا ريفي كلا باشا بدو أبا سه كلا جانا أبا چاره أبا پنجه أبا ششه هفته ما چه یه هفته أبا هفته اگه از نوکه فورورد کلیک کم بذار دیده چه بید دی مولا بکیش نخراب بید دی بیده ایرور ساکی بوچی تصویر بخوام چند هنه من هفته تین اصلا موجود تصویری هشته بوم تاریخ فرقی تصویری هشته دینه دیگه ایرور جبت أسحكي أنا كتصويري هاشتنا بيت أبغى باش تعمل تصويري إيكيفا أو ليكوفا كمثلا بيت إيك دو سي تشار بيشاش حافت يهاشتني بيت داس بيكيفا إيك دو سي وصل صغرت الفيري إف كني بس إف إندكس IMG إندكس وش نوعد image هذا مش هذا image index control C بس بالله يخلي نفسي image index okay image index بتشكتر بيت on هيك master بيت master reaction بيت image dot count dot size شو بيجمع image index image index يساوي بصفر. بفعل قلت وقت انت بلس بلس كي بنقول له شاشة كده حافظ لسه كده حافظ ماستر رياكشن ايش سايزي فيديو سايزي كذا والله ماستر لا دي بتاع شاشة هذا بس مش عارف مش برشة بحافظتين بس صفر اسود كده بتاع صفر ايك دو سي تشار بين شاش تمام شاش ماستر رياكشن طبعا صح أبدو سه چهار پنج شش كازوين إندكس كليكم هذا يقول لك درست صح كده إنه كيف جرى إندكس في بواجهن إندكس في شاشة الفيري ونن كشاشة حاليا هذا فيري بلس بلس كده حافظ قلت حافظ ماستر ويكسونش إيميج دوت سايز ما كان ده حاجة تصوير ما حافظ ماستر ويكسونه بحافظه طبعا حافظ يكسونه بحافظه ما قلت ماستر ويكسونه يكسان بيت داف شرطة يتبجه إينان ودي إيميج بتا صفر رجالة كده هيد ختم موكده بتا إيك دو سي چار پنج شش إيك دو صفر إيك دو سي چار پنج شش صفر إيك دو سي چار پنج شش وصل الفيديو شيء بقولك ركوش كيف يعني بريك كودي بس أنتو بيجي هكر بتشتري بيشتين كولك أصلا صناعي ترى دي هنا باك بوت لو تش قاعد بيجي بوبشتي يعني تشكين image index minus إيك بس الفيديو أكيد يوم يروح على شيء بدون ما تلاش ما فاكر إندكس مع صفرة من باكليدا إندكس بوسال بيك أرايدا مانين أصلا ما صفرها طاب موجبته ضح عشاشة بيتين الفيديو بيجمع F image index master ويكسامي بصفرة لا أكا بشكل بوش صفرة شلي كم بيجمع image index يكسانا image وكاتشان تصير هنا محافتين إذا بيجمع حافته بس index هو الشاشة شكو صفرة سبتيت له الشاشة وفيت زانة ودليفري image دم نفسي كودي من شو قلت إنه كالفيري وقت أس ماينس كم كمان بقى صفرة شو مع شاشة إنه كذا الشاشة هي مع صفرة وقت أزجاش مع صفرة أزجاش مع أول تصوير كمان تصوير أخير يبقى تصوير أخير إنك تسوي شاشة دي كمان شة دي كمان شاشة ده كل شيء تصوير شاشة بقى كم جاربين قلت لك الصفرة بتشكتر لها يعني هيك أجمعنا بسالب إيك تكون الصفرة بتشكتر كان ده أول تجديد كان هي سالب إيك بتشكترها بالي بكشاشة قلت لك بوبشتي بتسوي تصوير أو خريطة دنياية بسألوا جافا تشيل معنا بيشوي أنهي بشتيت شمس تمام
بشته سینگی بشته بس الفريد بيجي نبونو منها صاروا تصوير هيك خوش جبل بيجي أقدم مش بتصوير نابري أبي تصوير شاشة بيجي من الجبل والفيلم ناقو تي الشاش إخو أراي نظنكم من أراي زبالة كشاش بتأشم شاشة جبل يعني مش خوز أحمد ده شاشة اللي تشكل image أراي image dot size minus يجون size أراي بنا بقول من size أراي من كحافته كشاشة دو بينجي نفسي كحافظ شاشة نفسي جاز الفير إيميج شو مشيبر إيميج شاش مشيبر خريطة هذه كشاش كاس راي كمان بقى forward تمام وأظني تشليها أكيد وأظني تشليها هذا اللي هذا باقي يوصل ليش كي أوتوماتيكي بجي يعني أوتوماتيكي بجي وتجي تحكم في بجي بزر بيتها يعني فانكشن اللي تجينا بار فانكشن بدون من هر بنش عن جرى كشولكت مو next checking very fun auto slide show I'm the very handler like checking handler handler dot post delay رأنا بالما هي شكل يطلع معك شيء تاني post delay ما هي فاديزا كابينو بيجي 5 ثانية بتهزر ملي سكند راح حسب هر 1000 ملي سكند بنا ثانية يعني 5000 ملي سكند أبى ديلاي ملي سكند الفيري دبي كود نيفيسي أو كود تابع ريبلاي أبى جي دبريكيد ويهان الفيري ما لود بار بابو مين لوبر هذا دبريكيد وني أبى تبي بالمسيد هذا شو بس نكافن نزول شو ممكن الفيري هذا شو بيجني تشجعوا أبى شو الكر بلا دوكمان نكست شو الكر دوكمان نكست كيش كر أبى لا فورورد بتيان شو الكر وما تشعد يعني فراني فرقت ما وش كانوا يطلعوا وهذا كمان نعم أصل أهوني كانوا أول شيء أجي مش خوز أحمد دام أما بلا يكودي بالنفس في كودي next بلا بالنفس يعني فارق نينا توارد بيجي فانكشن ورا أجي جوزي كاي فانكشن باب بلا بشكل هرقاف جوزي كده هر 5 ثانية جوزي ده فانكشن بس كاسنو كاب تماشولي خود شكل دانك هم خو هاش كوتا چله نكيره بوچی 1 2 3 4 5 خود شكل نكيره شو كم نبتي تشولي تدرج من شول كده شو من شول كده جوز كي ما فانكشن كانجي وقت البروجرام شول كده عارف كده دينا شولي ولا صح كده كده شكل 1 2 3 4 5 جديد فيجا وصل كده بدل بيتابع صح كده بدل لا بو بوتشي هم جولا كي بدل بو بشي 5 ثانيه بدل بو خلاص صاري بوتشي شكو من قلتي بشي 5 ثانيه شولكه من قلتي هرقم شولكه شو باش هرقم شولكه وقت شولت كده بيجمع جوزي بكا خوبه جاره كودي يعني الفيديو بنا لازم ده شولي بشي كان بشي 5 ثانيه ده شولكه بشتي 5 ثانيه ده بيجمع جوزي كا خوبه وقت جوز كده خوبه که از به فانکشنه کپی کم آدم ببین دیچ کرد نبود شولی بده باش شرح کم درست 2 3 4 5 1 2 3 4 5 همین 5 ثانیه رو بوچی اینو که هر شول کرد وقتی که شول کردی ولا شول کرد 5 ثانیه خلاص چقدر گازی کرده خوبه جاره کنه پشتی 5 ثانیه شول کرده اعتباره شول کرد گاهی گازی کرده خوبه بجنه با کلوزر یعنی این گازی چه که دیگه وقتی بیرم نه یعنی فانکشن خوب گازی کرده خوبه جاره کنی بیت اینفینیتی لوپ
يعني هندي برنامج شو الكلي بتحطه حطاية بس كوارب هابيتا برنامج ده هرشة تصوير ديفتا انفينيتي بشكل هر بيجي جوزيك ياخذ هذه رابع جوزيك ياخذ كوابا جوزيك ياخذ طبعا عشان سريع يعني بقولهم كم يعني 2 جزء ثانية لا تقريبا 2 جزء ثانية تبقى 10 جزء صار سريع سريع اللي كي بقول دي كم بينج كيف شكل باطية عندك هناك تصوير حجمه قال لك يا مازن يعني سايزي تصوير 4 ميجا بايت بشكل وصابه لا بشكل بيدين كله شكل تاني just شو تصانين بلوكينا تصاني يونيت هنا شو لي الفيريت شكل يجي من لما كنت إنك تشد تكماجي تخبط يعني تقريبا تكماجي كنش شو اللي خد كانوا صاير تشيب جي نيكست تو فلانتش يعني نوع شكل تبغى إنك أشتري أخيرا ديتا ولي كذا صحيح ديتا على كل سنة أوصل ما بشتري ديتا على كل سنة ما بشتري ديتا على شو هرجع بوسينجيج يعني هبي إنسان يجرب كي بوسينجيج بيجي أفهم تصوير مش مثل كمبيوتر أودي ذهب اللي بيجي كده لينك تصويرها لينك إنترنت أول تشت أم دي أرايك تشيكين بو لينكا لو بدي كمان variable image URL كان لينك تودورن يكسرها array list of link to one string تصويرش كيف يعني صار هيك شال جوجل image يظهر لنا list نشيك الدرجة ما بين لا بالعكس تبني حساب هاشته تمام يجينا بتصويري دفعت بتكليك على خلاص إيش كان copy image كان image link copy link address ديما فيري طلق تشنا بكم هذا تصبو هي درجة كان بيسمى لك بيجي هذا copy link copy image address لا link address copy image address خلاص ده فيري ده بيجي تصبو هي درجة خراب تصوير ياخد تكست ده خزين كريافي اي والله open image in new tab لا ده بيجي برسم بيجي اتصل ويدريش انا كافي كرتا كنترول سي هنا كنترول في وهذا طبعا كافي copy image address كان فارغة double quotation الله بشكل وبدي ما كابت عني كتصوير خوبيت لك تصوير خوبيت ناج تأكيد بيت ولا بجي كيش كده ليش لا بيت ولا هذا open a new tab بالطعم الطبيعي هذا شو لقينا بعد ست تصوير بس وتست يا تو واسه تصویر توش خوش دو تا بسی خوبی توش کی ببینی المهم تصویر تیته یعنی لینک تو انا هذا بزاين كده شيء بس يجي بشد هم تصويرتي اندرويد اذا بخدها ام نشن تصويره كانت ايمج فيو داش انترنت بتعمل لكتبك حاط دي بيني ومشروع افا التصوير بيني يشخر باش بربلاط كدنا شو بيكاسو هيك شو دي ايمج لازم نبي ايمج داشتم اما كان import image from URL to Android Studio load image from URL تشهيا ولا أفريقيا هاي بس عمله منظر ما أفريقيا هاي جربني
جربيني بركة أول جرس بيني شو قاعد أرقف مكتبة كودي استعمالك ومكتبة خوش ترى يعني إيش كيا هذا بيكاسو عجبت كم مزود عشان كنت شو تصوير يعني حد ما يجي اختيار كيف شو تصوير دي كده بيجربني بوش دي يجربني الفيري أم ديشينا ختم تصوير دي الفيري شكل collaborate كم كده من جافا يدو مقطع كتلة لو صار شغل في كتلة اسمها من تابع طب ممكن كتلة بس مثلا فيري auto enter وجاز دي في هذا فيري image index تمام لازم كوبي كاب دليفري دي بتاع هذا الشيت كاتب تابت ماب عامل نظام شكل كده أجري بس رانكين كده شركات أنا تصوير ما هيك كده شركات دين شركة بوش هناك كراش نظامي أول جرس بين مشكو أكيد نظام بتشوي أكيد ده أودي سامك أول تجربة أنتو بيكاسو أم تشكين يام بيكاسو دي بقارني يقعد يجي هيك الفيديو بحث كربيت كيش كانوا به الإيميج إيش كان بيكاسو أندرويد ستوديو أول هناك ما تشد فيت ما فيديو فيت لينك الليبراري مكتبه بيكاسو ما فاتت insert latest version مش كبيرين latest version download version مش كبيرين version بيكاسو بريدها هي Ctrl C implementation كوبيكين ديشينا بني قرات المعاي دي أدوية باكيت دي هي بني dependency دي هي بني دي كي دبلش بيوتنا تشكاوش تشترك بيكاسو وده سينك لاولي دايت وده داونلود كده كده البروجكت ده كلاس الحاضر تقولي بس كاريني بقى كاريني مش كده أصلا مش كلاس تشكيني بود سكر هذا جات تشك زربيت تشزر كنت a newer version is available chanda do have the concentration كجرب اللعبة صابي بس كله خبر كين تشينا باك الفيديو هذا بيجمع تكون مزاني شو هذا الفيديو كان بيكاسو build clean project هو محتاج انترنت ذكي بريدك البلد خراب بي محتاج permission هنا بجمع بالتلفون كل أخي عايز في كودي هلم أي كودي بيرن كا بس ما manifest ودي بجمع تلفوني كوي في برنامج دي انترنت بكاريني بتاعز بجمع use permission internet يشيرون هني بيجي مشكلة عشان دي بتقبس على كده ايرور يجي ما هو صار أو فتشي مع الأسف الشديد نبقى ديار ايرور هاد كنت كده ايرور جدشت جد بيجيت وحو enable to start activity example slideshow Android network on main thread exception Android block growth policy on network مشكلة كنتورك جاي تشتغل تيوريزوش عندي يعني يورا اللي درست استعبيري والدت المهم عندي بيكاسو جاب بيكاسو دبل اسم بيكاسو خالد
بيكاسو دوت جيت انستانس لا بيكاسو دوت color بس دوت نجمع اللود كيف تشوف بيكاسو فقير بيكاسو دوت جيت بيكاسو دوت جيت نجمع نجمع with دلوقتي بيرمنا تشكل من اكس كيدي كوردينا نفس تشتغل نفس تشكل كونتكست مع دسا دوت لود وما تشار لود كات تش داونلود كات image URL of image index او اللينك هنا وما داونلود كات قالت كيف هذا into قالت image view ماذا image view يعني ما في اللينك داونلود كات تش تصويره بدون تسرفي تصوير تمام تمام نعمل تشيكين ندير كوبي كاين ندير فيريجي ندير كاينه كومنت ولا ميني جاري ندير image url.size باش ديبيتا url.size copy control بيجي وصا كي بيجي ما فايدة المكان كما كوبي كي قلت جاي قد كوبي كي بس ما قلت انا نفسي في كود دي تابر لازم كما تخلتي هنا بيكاسو لود فلانتش لينكت ما يكتب سيس لينكن اوتو سلاش ولا شولكات تي تتبشولي ايميج اندكس ايميج يو ار ال وما كتبت فيريدا تمام بس يعني كده متصل ماج وماش انترنت هيك صح يعني بس يلا تاخير داونلود البيت انا تصير الدويبو تكون انترنت بطيئة بس شنو اسهل بس كده داونلود بنسرع شوي بس جو جرى لي بطيئة كنت هذا داونلود البيت اخذ داونلود بديش اخذ داونلود البيت تشيل كاشي ده الموبايل ده خازن البيت اخذت برامج ده كيف يخرج الشنو هيك تصوير مش انترنت يعني ولا اخش ولا يعني اخش بريكا مكتبة هذا خير ما تشتري دي جي كودي جي ما هي load image to Android Studio شنو بيسموه load image from URL to Android Studio which can dependency the implementation بيتوتوان ما بنافت بيكاسو ومزاني يقديش معي بابا والله يقدي من عيش بدي بيكاسو image from your Android Studio right المهم نه شكل مهم أبزاني تكو هر شوي خو نفسي تشتكت تشيل فيري وانا قابل جيشتم قابل جيشتم سبيهم مش انترنت ديني انا شنو كلينك كوديش اذا كان شي انترنت تصوير كي ايميج كان لا في ايميج بيت ايميج بيجي تصوير كي ابي تصويري كوبي اوبن ايميج نيو تاب بس اخيرا دوت جي يعني اخيرا فايل اكستنشن اللي وداين كلبشن كريبي اكيد جدار كابيت انت فيريفاي ليزا ستيشن وصا درانك هنا ذاك تصوير كي دو سي دو صناعي بس تصوير شاري بزحمات تشكوش تاولوتنا ولا اول شهر تصوير كيف صناعيات يدويش يبقى داونلود كذا بس ايه بيشاري داونلود ماشي داونلود تاخير داونلود
جوری میگش ندی مای کافی خلاقی ما قالتش فير بون ها نبش نخلي الكود ريجوا كم دقيقة 47 دقيقة از ريكورد بکنم فير بون چوا تصویر فانکشن چیکن دیزاینی چوا import كين چوا كين فول سكرين فير بون نمشي ستايلي مع ستايل ذاكر مع نوفي ستايلي افير الكوزي كيرا فيري امشي شغلي لك يعني اما همشي نافيري كوبي كين مشي مانيفست ثيم ياخو بدل كين كان ثيم اوكي نعم بشيء يعني مباشرة بتشاركيش كي اشتغل بس ما كده حسب كنت بيجي علي برختها بيجي احمد يكوزيكي علي يعني نفسي تشهردي علي زبط على برسمات هذا المهم شو اللي خد كده افردي هوجينات تشتغل ويندوز تايتل ما هي اكشن بار نظام فولسو ام فيربوين ما بالفانكشنال تشيكين فيربوين هاندلاري فيربوين تشوا مكتبك اتكين جو مكتبه نوع ثاني implementation على اختيار update كينجي alt enter update ودي بجي sync نوع الفيرة بدي update بيجانيكم بدو من تشيبيت أول شيء كنت مكتبه هذا هاي عنشتاكي وصام version كيني وادي يساكي بدلو بتشتاكي بدلو شلي هاتي تشبيه ميبوا دوت get تجي بيناك زاني دوت get هي بيشي هل شو اللي خد كت مكتبه يعني تلو بسيرش قاعد تنتي يعني شو وصلت هندي فيربي بس ممارسة يعني بردامه مش هذا فيربي مش بينا كان بوفاجر يانا ما تشاهد كومنت دابا نفسك كتشكين ولايك في فيديو كانالي سبسكرايب كا وعطا فيديو بيت خد الكلمة